الطبن بعيدا في مكان ما، بعيدا حيث تختلط المعاني، يصعب التفريق بين اللفظ والمقصود. يسكن طائر الطبن الذي لم يختلف في عيشه عمن يطارد في بلاد الجوع والموتى، ومرات خيال ما يصور لي بهذا اللفظ شيئا بين فخذي مرأة قضت الطبيعة أن يغطى من حياء أو لأمر ما. أغالي مرة حبا، وفي عقلي الكثير من ارتباطات تحيرني وتدفعني لأهدأ فجأة لأكون مثل الآخرين. هناك في قلبي متاهات وأودية من الأحلام تخفيني عن المألوف، تبعدني وراء الصوت حيث تفيض أنهار الهدوء، وطائر الطبن الجميل على سياج البيت ينتظر احمرار الغيم أم موتا يرافق ظله العاري على العشب الطويل. وحين أنظر في مرايا الريح أعرف كم أنا في حبك الغيبي أصبح مختلفاً.